السفه بالروز العادي غير تفويره وحده. غادي ناخذ واحد الكاميله درت فيها الماء بارد. عندي هنا الروز اللي غسلته مزيان، ضروري تغسلوه مزيان حتى يحيد منه النشا. غادي نديرو في الماء يكون بارد عاد باش غادي نحط الكسرونه فوق النار. غادي ندير معاها واحد شوية ديال الملحة ونخلي الروز ديالي غير طلع فيه الغليه. غادي نطفي عليه كما كتشوفوا، غير بدا كيطبخ وغادي نطفي عليه وغادي نصفيه ونخوي عليه الماء بارد. ها نتوما شوفوا معايا كيجي فرز، راه بدا كيطيب. غنخليه حتى كيتسقطر مزيان مزيان. هنا من بعد ما تسقطر غادي ندير ليه التقويم. غادي ندير واحد جوج معالق ديال السنيده او سكر glacé، شوية ديال الملحة ما نكثروش حيت الروز راه سلقناه مع الملحة، شوية ديال زويته بلديه او زيت الزيتون، وغادي ندير واحد الحك ديال دانون صغير. انا هنا دايرة الكمية غير قليله، الا كنتو دايرين الكمية كثيرة غادي ديروا دانون ديال 40. وغادي ندير واحد شوية ديال ال vanille، راني نسيتو انا ندير واحد الفانيه درتها في الكسكاس هو كيفور وانا نديرها، تفكرتها وانا نديرها. صافي غادي نخلي هذا الروز ديالي حتى كيشرب ليا هاد التقويم اللي درنا. صافي هنا من بعد ما شرب ليا التقويم درتو فوق الكسكاس غير يفور، طلع فيه غير الفوره. صافي نطفي عليه هنا، صافي راه فار، ما كنخليوش ثاني اكثر من القياس يفور باش ما يعجنش. ها نتوما راه مفرز جا معلك ما معجن ما والو. كيجي هذا الروز العادي احسن من سلطة، تيجي لذيذ. غادي نجيب هنا الطبسيل كما كتشوفوا اللي غادي نقدم فيه السفه ديالتي، وغادي نقادها تزيين بسيط كما كتشوفوا. كنحاول هكا نقادها، وغادي نزين هنا بشوية ديال اللوز وشوية ديال القرفه وسكر glace وشوية ديال اللوز مهرمش كما كتشوفوا. التزيين راه ساهل وبسيط، ودائما التزيين تيبقى على حسب الرغبة وعلى حسب اللي متوفر عندكم. تقدروا نتوما ديروا غير شوية ديال القرفه وشوية ديال السكر glacé، الله يجعل البركة. تيجي الروز ديالنا لذيذ وزوين، كنتمنى يعجبكم وتجربوه، راه كيجي لذيذ بزاف، خصوصا هاد الروز الابيض راه تيجي واعر. كنتمنى يعجبكم. ها نتوما شوفوا معايا التزيين راه ساهل وبسيط. صافي غادي نستمر بنفس الطريقة حتى كنزين السفه ديالتي، وغادي نوريها لكم كيفاش كتجي. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال السفه ديالتنا، الشكل والمذاق ما نقولش لكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتجربوا هاد السفه، راه كتجي لذيذة. اللي عجبو الفيديو خليو لي واحد like وشي commentaire يكون زوين. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.